السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير جميعا، إن شاء الله تكونوا دايما بخير وعلى خير. اليوم حامل معكم فيديو جدا رائع وطريقة عمل صياديات الرز، بس تقدروا تعملوها للسمك أو للدجاج براحتكم، فإن شاء الله تعجبكم. بس اليوم عملت معاها سمك. وقبل ما نبدأ حابة أذكركم سبسكرايب لايك شير واضغطوا زر الجرس لأستمر معكم وليصلكم كل جديد. بداية طبعا الصيادية محتاجة لكمية وفيرة من البصل، عندي 3 حبات متوسطين أو كبار من البصل، أحمرهم بهذا الشكل بالزيت لين ما يصيروا بني غامق، بس مو ينحرقوا، يصيروا أسود. وهنا المكونات والبهارات حكتب لكم إياها قدامكم بالشاشة حتلاقوها. وبسم الله نبدأ بالبصل، حاخذ منه الكمية اللي أنا أبغاها. أنا عملت أكثر من 3 حبايات من البصل لأنه حابة أعمل أكلة ثانية بهالبصل المحمر، وحفرمهم فرم ناعم جدا بالفود بروسيسور. هنا طحنته ناعم جدا. في قدر كذا متوسط أو صغير حضيف كمية بسيطة من الزيت زي ما شايفين. حنبدأ بالبهارات الصحيحة. مجرد تحميص خفيف لحتى أرجع روح البهارات وأخليهم يطلعوا نكهتهم اللذيذة وتطلع ريحتهم. وبعدين أحط الكمون الحب والكزبرة الحب لأنه ما يتحملوا هما، فيادوبك يعني بسرعة كذا ححط بعدها أضيف ملعقة كبيرة من أو ملعقة صغيرة عفوا من معجون الطماطم، وملعقة صغيرة من معجون الفلفل الأحمر، وأحمس أو أحمس المعجون تماما مع بعض لحتى تروح منه رائحة الحفظ. الآن حضيف البهارات المطحونة، وضروري تتحركوا بسرعة أو تشتغلوا بسرعة لأنه النار عالية نوعا ما، وما تبغوا أنه البهارات المطحونة تنحرق لأنها ما تتحمل أبدا. حضيف على طول الماء المغلية كانت جنبي، وحضيف الكمية اللي أنا أبغاها. الآن دور البصل اللي طحنته ناعم جدا بالفود بروسيسور. حنضيف كمية وفيرة من الماء، تقريبا 3 ل4 أكواب حسب الرز اللي انت حتستخدميه، وحنخليهم يغلوا لمدة 10 دقائق على الأقل. هنا الخليط كله غلى وأخذ من النكهات كلها وصار المرق مشبع. في قدر ثاني كبير مرحرح لازم يكون عريض علشان الرز ياخذ راحته وما يتكسر معاكم. الرز ما يحب القدور العالية أو اللي ضيقة، لازم يكون عريض. أنا هنا استخدمت 3 كاسات من الرز البسمتي الهندي،
طبعا كل رز ليه يعني كمية ماء يحتاجها غير عن الثانية. فحتشوفوا ذا الحين الآن صفيت المرق اللي أنا سويت منه البصل، اللي سويت فيه البصل والبهارات وكل هذه الشغلات، لأنه ما تبغوا كل البهارات الصحيحة تكون جوا الرز. بهذا الشكل أصفي كل البهارات والأشياء اللي أنا ما أبغاها، وكمان بقايا البصل اللي مو محتاجة منه غير خلاصته فقط. إذا حسيتوا إن الرز محتاج كمان ماء أضيفوا ماء مغلية عليه، ما في إشكال. وعدلوا الملح إذا ما حطيتوا ملح قبل. وزي ما شايفين أنا زودت كمان شوية ماء على حسب الرز. قلت لكم كمية الماء اللي هو متعودين إنه يحتاجه. فضروري إن الرز أصلا أو الماء يغمر شوي الرز فوقه، يعني تقريبا سنتي ونص يغمر الرز من فوق. وحنغطيهم بعدين بقصدير أو ألمنيوم فويل ونغطيهم تماما، يعني نكبس على الهواء تمام. وحبيت أوريكم كيف حسوي السمك. سويته بطريقة جدا سريعة. عندي بهارات السمك أنا عاملة خلطتي بنفسي بالبيت، فمعتمدتها لكل أو لأغلب أنواع السمك المقلي أو اللي بالفرن. فبريح نفسي إنه أنا يعني أعمل خلطة كل شوي. فإذا حابين إنه تلاقوا الفيديو حاعمل لكم اللينك تحت، وتقدروا تعملوا خلطة السمك الخاصة فيكم بكل سهولة. طبعا نظفت هنا السمك وكل شيء ونقعته، يعني ما يحتاج نقع، بس انه تنظفوه بليمون وخل. وبعدين نشفته، وزي ما شايفين عملت له شرايح من فوق كذا علشان يدخل فيه البهارات ويتحمر ويصير مقرمش، وزيت من فوق زي ما شايفين. حرش عليه شوية ليمون وخل من جوا ومن برا. وعندي هنا شوية شرايح من البصل ححطهم جوا السمكة لحتى انه تعطيني نكهة حلوة، ياخذ يمتصها اللحم تبع السمك.
قرن فلفل زي ما شايفين كذا، حوزعه، ححط بكل واحدة نص واحد. طبعا دخلتهم الفرن وراحت عني موضوع انه اصور لكم تدخيلها للفرن. جلست تقريبا لين ما شفتوها بالتحمير هذا وبالشكل هذا. تحطوها على درجة حرارة 450 فهرنهايت. والرز بعد ما كبست عليه وخليته على درجة حرارة هادية براحته يستوي ل10 دقايق، وبهذا الشكل كانت السمكة جدا لذيذة. طبعا ما عملت جوا مرقة الصيادية لا سمك ولا راسة سمك ولا العظم. خليت لكم حرية الاختيار، تحطوا يا دجاج يا سمك. بالنهاية إن شاء الله تكون عجبتكم. بليز سبسكرايب لايك شير واضغطوا زر الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا ذكر الله ودمتم بألف خير.